السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غنديرو واحد الفيديو اللي داخله في لا سيري ديال لي كور دو ماتيماتيك فينانسيير اللي طلبوها لي بزاف ديال لي ستوديون لي ميساج بريفي. سي لومبران انديفي. دونك غنديرو ان ريزومي دو كور بيان سور اي دي ابليكاسيون. جو في اسيي باش ندير لي ابليكاسيون على كاع لي ميثود دو رومبورسمون. داكوغ. دونك اول حاجه غنبداو كيس سا دير ان امبران انديفي. دونك جينيرالمون شنو هو لومبران انديفي؟ هو ان فوقاش كنحتاجو لومبران انديفي ولا فوقاش كنستعملو لومبران انديفي. ديجا امبرانتي هي كنتسلفو، هو قرض يعني لونتربريز ولا لي بارتيكولي مثلا. واحد بغى يشري طوموبيل، واحد بغى يشري دار، واحد لونتربريز بغات دير ان بروجي دانفيستيسمون. دونك جينيرالمون باش كدير لانفستيسمون ديالها كتستعمل لي فون، يعني لا كاب ديالها، يعني لوطو فينانسمون، فلوس اللي جامعه. ولكن الا ما كفاوهاش انها كتلتجا للومبران، كتسلف. دونك في لومبران عندنا جوج انواع ديال لي زومبران. كاين لومبران اللي لونتربريز كتمشي لعند ان ايتابليسمون دو كريدي، جينيرالمون لا بنك، وتتسلف من عند واحد اللي هو لا بنك. داكوغ. هاد الحاله فاش كتسلف من عند ان سول بريتور اونيك كتسمى انديفي. الحاله الثانيه هي انها كتمشي كتسلف من عند لو بوبليك. ملي كتسلف من عند لو بوبليك كيتسمى يعني وكدير لي ميسيون ديال دي زوبليغاسيون، كيتسمى ان امبران اوبليغاتير. دونك اليوم ان شاء الله يعني باش الفيديو ما تجيش طويله، باش ما نخلطوش لي زيدي l'ensemble des étudiants. Donc je vais me concentrer على l'emprunt individu. من بعد عاد نديرو l'emprunt obligataire. Ce type d'emprunt peut être soit un prêt personnel pour les particuliers اللي قلت لكم مثلا شي واحد بغى يشري الدار ولا بغى يشري، جينيرالمون تيكون بور لي، يعني في هذه الحاله ديال بارتيكولي، بغى يشري طوموبيل، بغى يشري فراش اللي بغى، داكور، بغى يشري ثلاجه الى اخره. ولا كيكون ان بري immobilier, c'est pour l'achat ou bien des travaux de rénovation généralement ديال ce qui est immobilier. donc تيكون قرض عقاري او un prêt pour une entreprise. généralement les entreprises علاش كيديروا هذا لو بري؟ c'est pour le financement d'investissement. الا لاحظتوا انا راه كنت درت واحد لا فيديو على واحد سميتو الفينانسمون ديال لو سيكل ديكسبلوطاسيون. ملي كنقول سيكل ديكسبلوطاسيون هو الفينانسمون ديال شي حوايج اللي قل من عام، لي بوزوان اللي قل من عام، بحال لي ستوك، بحال لي كريونس، بحال باردون، بحال لي ديت فورنيسور، بحال مثلا نخلصوا لي سالاريي. لكن ملي كنقول امبران انديفي دائما امبران انديفي سي بور فينانسي لانفستيسمون. دونك لا ديوري ديالو كتكون اكثر من عام. دونك عقلوا مزيان، هنا جو بارل دو فينانسمون دو لانفستيسمون. بيان. هاد لومبران انديفي باش كنديفينيوه؟ il est défini par un contrat bien sûr entre prêteur et emprunteur. Généralement le prêteur c'est la banque. في هذا لو كونطرا شنو اون بريسيز كوا؟ شحال غنتسلفوا لو مونطون، شنو لو طو اللي غنرجعوا به لي زانتيغي، بيريوديسيتي يعني واش نخلصوا كل شهر، واش كل تريمستر، واش كل سيمستر، ولا دي زونويتي يعني كل عام. دونك بيريوديسيتي دو رومبورسمون اي لو مونطون دي زونويتي. ملي كنقول انويتي يعني الا كان مثلا كل عام كنرجع ديك المونطون اللي كنرجع كيتسمى انويتي. دونك بعد في طابلو نشرحها لكم. كان كنرجعوا كل شهر خطا نقولوا انويتي، كنقولوا مونسياليتي. كنا كنرجعوا كل تريمستر كنسميوها تريمسترياليتي. كنا كنرجعوا كل سيمستر كنقول سميوها سيمسترياليتي. دونك ملي كنقولوا انويتي سا فيتير هو داك لو مونطون اللي كنرجعوه كل عام. هادشي باش نبينو مثلا لا بنك باش كتبين داك البارتيكوليي ولا ديك لونتربريز كيفاش كتحسب لها يعني لومبران، كيفاش تحسب لي زانتيغي، كيفاش تحسب شحال باقي كيتسال يعني الكابيتال ريستوندو. بيان سور باش كتكون ديك الشفافيه كتعطيها واحد لو طابلو كيتسمى لو طابلو دامورتيسمون. في هاد لو طابلو دامورتيسمون نتعلموا اليوم كيفاش نخدموا هاد الطابلو دامورتيسمون. كنلقاو فيه chaque période l'intérêt versé, capital restendu et la part du capital remboursé. ملي كنقول la part du capital remboursé كتسمى هي l'amortissement.
Donc, pour le remboursement d'un emprunt indélié, on va voir qu'il y a 3 cas de remboursement. Qui le remboursement in fine, هنا شنو كتعني هذه؟ أننا l'emprunt est remboursé حتى الآخر au terme de la durée prévue. يعني مثلا عندنا emprunt دايرين المدة ديالو 5 سنين، ما كنرجعوا الفلوس حتى تدوز 5 سنين، ولكن كنبقاو كل عام كنعطيو لي زانتيغي بيريوديكمون، كنا متفقين عليهم من الشهر للشهر، كنا متفقين عليهم من العام للعام، نعطيهم من العام للعام. هاد لي زانتيغي على واش كيتحسبوا على الكابيتال الاولاني. علاش؟ لان باقي ما رجعنا والو. هادشي في الطابلو ان شاء الله غنفهموه مزيان. Ce mode de remboursement donne donc lieu à un décaissement important en fin de contrat. علاش؟ لان كنبقاو نعطيو غير لي زانتيغي في الاخر. مثلا اللي كنا درنا على 5 سنين، في الاخر ديال العام الخامس غنعطيو لانتيغي اللي كنا كنعطيو وغنعطيو الكابيتال. يعني كتجي اللي كتخلص مره واحده كتجي شويه ثقيله على لونتربريز ولا على لو بارتيكولير. Deuxième mode de remboursement, c'est l'amortissement constant. L'amortissement constant, شنو هو؟ كنحسبوا l'amortissement هو كنشدوا المونطون دو لومبرون كنحسبوا نقسموه على لا ديوري. مثلا عندي ان امبران ديال 100، عندي لا ديوري 5 ans، 100 sur 5 c'est 20، يعني سنويا كنبقى نخلص 20,000. عاد من بعد غنشوفوا كيفاش نكملوا نديروا كومون اون كومبليت لو طابلو دامورتيسمون. الحاله الثالثه هي بار انويتي كونستانت. هذا هو اللي متعارف عليه وكنعرفوه بزاف. هو كنبقاو نعطيو واحد لو مونطون اللي كيكون كونستان. مثلا لا بنك شي حد تيقول لك شريت الدار كنخلص مثلا 3500 درهم فاصله 50، يعني كيبقى شاك فوا كيخلص نفس لانويتي. دونك لانويتي الي كونستانت. هي لافونتاج ديال هاد لانويتي كونستانت علاش الناس تيبغيوها هو انك كتكون عارف شاك موا ولا شاك اني شحال غتخلص. كيكون بحالو بحال هاد العام، بحال العام الجاي، بحال العام الاخر الى اخره. دونك لانويتي est égal à C اللي هي الكابيتال emprunté fois I sur 1 moins 1 plus I à la puissance moins n، بحيث I شنو هي لو طو دانتيغي sur 100 و N شنو هي لا ديوري ديال لومبران. هاد لا فورمول غادي اون فوا بلي هي اللي كنبقاو نحلو بها بزاف ديال لي بروبليم لي طابلو دامورتيسمون. تري بيان. دونك انا شنو عطيتكم 3 كا ديال لو رومبورسمون اللي كنتفقوا مع لا بنك ولا لونتربريز كتتفق مع لا بنك ولا لي بارتيكولي كيتفقوا مع لا بنك. لان راني كنهضر دابا على امبران انديفي. كاين الحاله الاولى شنو قلنا؟ رومبورسمون ان فاين، يعني حتى الاخر عاد كيتعطى الكابيتال. كنبقاو نعطيو في السنوات يعني او كور دو لا بيريود كنعطيو غير لي زانتيغي. الحاله الثانيه هو امورتيسمون كونستون. الحاله الثالثه هي انويتي كونستانت. دونك باش غنفهموا بان اكزومبل. L'organisme financier a l'obligation de joindre à sa proposition de prêt un tableau d'amortissement de l'emprunt comprenant les conditions de l'emprunt et son coût total. يعني هنا لا بنك ضروري خصها تبين لومبرونتور الطابلو دامورتيسمون باش يعرف الشروط ويعرف حتى شحال غادي يخلص شاك موا ولا شاك اني الى اخره. دابا الا بغيتو تاكدوا غتدخلوا مثلا لنابورت كيل بنك هنا في المغرب وغدير ان سيمولاتور ديال لومبرون. كتدخل غير دير سيمولاتور مثلا في جوجل ودخل لنابورت كيل بنك ودير المونطون مثلا شحال باغي تسلف. لوطو دانتيغي ديك لا بنك اصلا كتكون هي محدده داك لوطو، كدير لا ديوري كيقول لك شحال غتخلص. دونك هذا شنو سي بتي بروغرام اللي كيديروه بهاد لي فورمول بالاكسل. vous allez voir بالاكسل نقدروا نديروا ان طابلو دامورتيسمون. طابلو دامورتيسمون دان امبران، يعني on va commencer par le tableau d'amortissement d'un emprunt remboursable par annuité constante. Le calcul de la valeur actuelle d'une suite d'annuités constantes remboursement d'une dette est donné par la relation V0 est égal à A. V0 شنو هو le capital initialement emprunté est égal à شنو هي l'annuité constante fois 1 moins 1 plus T à la puissance moins 1 sur T. من هنا نخرجوا A. Donc H كتساوي هي V0 fois T sur 1 moins 1 plus T à la puissance moins 1 بحيث N هي la durée ديال l'emprunt و T هي le taux d'intérêt و A c'est l'annuité constante. V0 هي شنو هي؟ V0 c'est le capital initialement emprunté. Donc هاد لا فورمول ما عندي الحق نستعملها الا في حاله كيكون عندي سكون ابل l'emprunt remboursable par annuité constante.
Bien. Nbdao un exemple. Pour acquérir une voiture, un particulier emprunte à son banque 100 000 dirhams qu'il rembourse par annuité constante sur une période de combien de 5 ans. Taux annuel proposé par la banque est de 10 ans, est de 10%. On va calculer le montant des annuités constantes. Deuxièmement, calculer l'intérêt simple versé à la fin de la première année. Calculer l'amortissement de capital de la première année. Donc, établir les 3 premières lignes du tableau d'amortissement et établir la dernière. يعني نديرو 3 غنقصوا 4 وعاد نديرو لا لين الاخر. في نظركم علاش اون صوتي لا لين نيميرو 4؟ علاش؟ لان في هذا لومبران رومبورسابل باغ انويتي كونستانت عندنا واحد القواعد اللي كنستعملوهم نقدروا من نحسبوا البروميير لين ونقدروا نحسبوا لا ديرنيير لين السانكيام لين. دونك بهاد لي فورمول اللي عندي واحد القواعد اللي غنشوفوا دابا نقدر نحسب نابورت كيل لين. وهنا اون جينيرال مثلا ملي كديروا دي زيكزامان لي ستوديون ولا دونك كنحاولوا اون تيست هاد لي فورمول. كنعطيك مثلا البروميير لين عندي مثلا 5 لين نعطيك لا بروميير ونطلب منك لا ترويزيام ونطلب منك لا سانكيام. دونك هنا كيسكو جو تيست اسكو انت يعني tu maîtrises هادوك لي فورمول ديال bien sûr l'emprunt remboursable par annuité constante. Bien. دابا نديرو لو طابلو d'amortissement. هنا تبعوا معايا مزيان. طابلو d'amortissement كيكون فيه لي زاني. دونك هاد لومبران اللي عندي فيه شحال من عام؟ فيه 5 سنين. الكابيتال ريستوندو او ديبي دو بيريود هو الكابيتال اللي في بدايه العام كيكون عندي اللي باقي كيتسالني. عندي لانتيغي، عندي لامورتيسمون، عندي لونويتي، وعندي الكابيتال ريستوندو اون فان بيريود. شنو العلاقات اللي عندي؟ عطيت لهاد لا كولون عطيتها 1 هي الكابيتال ريستوندو او ديبي دو بيريود. لانتيغي اش كيساوي؟ كيساوي هو هذا الكابيتال ريستوندو ديبي دو بيريود كنضربو في لوطو. بحال مثلا غنشد 100,000 غنضربها في 10% عطاتني 10,000. من بعد عندي لونويتي. دونك لونويتي قلنا قبيل اش كتساوي لونويتي. لا فورمول اللي عندي هي ديزولي اسمحوا لي ها هي لا فورمول. انويتي اش كتساوي؟ هي في 0 فوا تي سور 1 موان 1 بلس تي على بوسونس موان ان. دونك درت ديك لا فورمول لقيت لونويتي هي هادي ها هي في 0 fois t sur 1 moins 1,1 هي 1 plus 0,1 à la puissance 5. دونك لقيت باللي لونويتي هي 26379,75. لاحظوا معايا هنا راهي بما انها انويتي كونستانت صافي غيبقاو دائما لي زانويتي نفس لو شيفر نفس المونطون اللي غيخرج لي. داكوغ. هنا شنو غادي ندير؟ عندي لونويتي اش كتساوي؟ هي لانتيغي بلس لامورتيسمون. دونك انا هادي ديجا حاسبها لانتيغي حسبته. باش نحسب لامورتيسمون اش غندير؟ هادي زائد هادي تساوي هادي. دونك لونويتي ناقص لانتيغي كتعطيني لامورتيسمون. بيان. دابا لا كولون 5 انا بالعاني دائما تندير مع لي ستوديون هادي. دونك 5 اش كتساوي؟ هي الكولون الاخرى هادي كتساوي هي 1 هي الكابيتال او ديبي موان 3 اللي هي لامورتيسمون. ما كنحيدش لونويتي اتونسيون كنحيد لامورتيسمون. دونك تولي عندي 100,000 موان 16379,7 كتعطيني 83,620,26. دونك هذا الطابلو درتو بليكسل. نتوما تقدروا ديروا بليكسل ويخرج لكم لا ميم شوز. من بعد الكابيتال ريستوندو هنايا في الاخر ديال العام الاول كيولي هو الكابيتال ريستوندو بدايه العام. هذه نفرغوا منها بنفس الطريقه. كنشد هذه فوا 10% نحطها هنا. هذه ديجا حاسبها ناقص هذه كتعطيني هذه. من بعد 1 موان 3 كتعطيني 5. عاوتاني نشد هذا لو مونطون نحطو هنايا نضربو في 10% نحطو هنا. هذه عندي ناقص هذه كتعطيني هذه. من بعد هذه ناقص هذه كتعطيني هذه. بيان. قلت لكم ديروا لا ديرنيير لين. هنا ما ليكسل عطاهم لي ولكن انا مسحتهم باش نوريكم ان راه هادي نقدروا نحسبوها بواحد لي فورمول اللي عندنا. شنو هما هاد الفورمول؟ دون لا ديرنيير لين عندنا واحد القاعده كتقول باللي الكابيتال ريستوندو في العام الاخر خصو يكون يساوي الصفر. ولا كان يساوي الصفر اش عارفين حنا 5 اش كتساوي؟
يعني هاد لا كولون 5 هاد لا كولون اش كتساوي؟ هي الان، هي هاد لا كولون ناقص هادي تساوي الصفر. صافي دير ان هادي وهادي متساويين، دونك هما عندي متساويين. يعني انا اش درت؟ كابيتال ريستوندو او ديبي دو بيريود ايكال امورتيسمون، يعني دي ان هو شنو الرمز ديال لامورتيسمون ديال لاني ان اخر عام. لونويتي اش كتساوي هنا؟ لانويتي حيت كونستانت اش كتساوي؟ سي كابيتال ريستوندو او ديبي دو بيريود فوا لوطو بلس لامورتيسمون. بما ان الكابيتال ريستوندو كيساوي لامورتيسمون، نقدر نعوض لامورتيسمون، هاد لامورتيسمون نعوضها بهادي، كيولي عندي دي ان فوا لوطو زائد دي ان. دونك شنو ولا عندي عامل مشترك هو دي ان. دونك لونويتي اش كتساوي؟ هي دي ان فوا ان بلس اي. دونك بلا ما نعاود نحسب من الاول اش كندير؟ كنشد هادي كنقسمها على 1.1. اش غتعطيني؟ غتعطيني لامورتيسمون اللي خرج لي كنحطو هنا، وهاد اللي خرج لي كنضربو في 10% هنا لقيتها. بارفوا هنا نقول لكم بارفوا ما كيعطيوكش هادشي كاع، ما كيعطيوكش الكابيتال، كيعطيك على دغنيغ لين، وخصك انت تجبد منها كاع المعلومات. دونك اش كدير ملي كيعطيك لا ديرنيير لين؟ كتعرف بلي هادي بها نقدر نلقى هادي، حيت ا اللي هي لانويتي فوا 1 موان 1 بلس اي على بويسونس موان 1 سور اي كتعطيني هادي. دونك كاع لي فورمول اللي عطيت لكم دابا الفو لي زابخوندر باغ كور. دونك لونويتي في العام الاخر هاد الفورمول هادي ما نطبقها الا بالنسبه لونطرا رومبورسابل باغ انويتي كونستانت اولا. ثانيا ما عندي الحق نطبقها الا في لا ديرنيير لين. في لا ديرنيير لين لانويتي اللي هي هادي كتساوي لامورتيسمون اللي هو هذا فوا 1 بلس لوطو، يعني مثلا عندي 10% دابا هي 10 على 100 هي 0.1 هي 1.1. تري بيان. دابا غنشوفو لي دوطخ غولاسيون. دونك عندي الدي ان، انا ندير لكم هذا لاكس دو طون باش نفهمو. عندي واحد القاعده كتقول باللي دي ان هو لامورتيسمون ديال هاد لا دات. اش كيساوي؟ هو لامورتيسمون ديال العام اللي قبله مضروب في 1 بلس اي. بحال دابا حنا عندنا دون نوتر اكزومبل عندي دي 2 اللي هو لامورتيسمون ديال لاني 2 اش كيساوي؟ هو لامورتيسمون ديال لاني 1 فوا 1 بلس اي هي 1 بلس 0.1 يعني هي 1.1. كيعطيني هو لامورتيسمون ديال العام الاول 16379.7. تقدروا تفيريفيو بما تكونوا تشوفوا لا فيديو، تقدروا ترجعوا. سي 16379.7 فوا 1.1 كتعطيني هي 18017.7. الا رجعتوا للطابلو غتلقاو بلي دي 2 لامورتيسمون ديال العام الثاني هو 18017.7. عندنا عاوتاني واحد القاعده واحده اخرى هو مثلا pour connaître directement le capital restant dû en fin de la troisième année. دابا انا ما حسبتش هادشي كاع كله، ما حسبتوش، حسبت غير لونويتي وبغيت نعرف الكابيتال ريستون دو في لا فان دو بيريود العام. دابا لا فان ديال العام الاول الثاني في الاخر العام الثالث بغيت نعرف شحال باقي نتسالني انا. اش غندير دابا؟ لي زونويتي بما ان عندي لي زونويتي كونستانت A1 A2 A3 A4 A5 وكلهم متساويين. علاش؟ لانهم كونستانت. كنطبق القاعده ديال لي سويت اللي كتقراو في الرياضيات. دونك كتولي عندي الكابيتال اللي باقي هنا هو شنو؟ هو المجموع ديال هاد لونويتي وهاد لونويتي في هاد لا دات. بما ان عندي دو زونويتي كونستانت المجموع ديالهم اش كيساوي؟ دونك كابيتال ريستون دو اون فان بيريود هو المجموع ديال دو زونويتي. شنو هي لونويتي؟ المونطون ديال لونويتي هو ا فوا 1 moins 1,1 à la puissance moins 2 يعني هنا جي اكتواليزي دو زونويتي sur 0,1. لقينا هو 45783,03. سي لا ميم فالور كو دون لو طابلو. دونك نتوما تقدروا ترجعوا تشوفوا الطابلو غتلقاو نفس لا فالور اللي كانت خرجت لينا في الطابلو. دونك علاش وريتكم هاد لا ميثود؟ علاش؟ لان بارفو كيعطيوك دي زيكزارسيس اللي الحل ديالهم خصك تو ميتريز هاد لي ريغل. الا ما كنتيش يعني تو ميتريز هاد لي ريغل ما تقدرش تلقى بعد المجاهيل. دونك فاش كيعطيك شي طابلو ناقصه فيه شي حاجه عرف بان الحل هو في دوك القواعد. هاد القواعد اللي وريتكم دابا، دونك هاد القواعد اللي قلت لكم دابا نطبقوهم في حاله واحده ملي كيكون عندي لي زونويتي كونستانت. تفهمنا؟ علاش؟ لان ملي غيكون عندي
لامورتيسمون كونستون ما نقدرش نطبق. علاش؟ لان كاين واحد البروسيدي واحد اخر. دونك باش نفهموا مزيان الفرق ما بين amortissement constant ont été constantes, les mêmes données de l'exemple précédent. غنخلي نفس l'exemple. شوف معايا، كان عندي الكابيتال ريستوندو في الديبي هو شحال؟ هو 100. باش نحسبوا لانتيغي بحال بحال، هي الكابيتال ريستوندو كنضربوا فاش؟ كنضربوا في لانتيغي. الفرق فين كاين؟ ملي كيكون عندي انويتي كونستانت كنبدا نحسب لي زانويتي بالقاعده ديالهم. دابا لا، كنحسب لي زامورتيسمون، حيت لي زامورتيسمون لي كونستون. دونك كنحسب لي زامورتيسمون هو الاولين. اش كندير؟ كنشد باردوني موا، كنشد 100,000 كابيتال كنقسمو على لا ديوري. 100,000 sur 5 كتعطيني 20,000. دونك هما لي زامورتيسمون هما لي كونستون دابا 20,000 20,000 20,000 20,000 20,000. ملي كنجمعهم كيعطيني 100,000. 100,000 فوا 10% عطاتني 10,000. لامورتيسمون حسبته. دونك كنت كنشد هادي نقص هادي وكتزيد هادي. الحمد لله. كنت كنشد لونويتي كنحيد منها لانتيغي كتعطيني لامورتيسمون. دابا لا، وغتولي لونويتي هي اللي كنحسب. امورتيسمون بلس انتيغي كتعطيني لونويتي. والطريقه باش نحسب هذه سي لا ميم شوز. اش كندير؟ كنشد 100,000 توجور موان لامورتيسمون كتعطيني كابيتال ريستوندو. دونك هادي عاوتاني نحطها هنا لانتيغي امورتيسمون اينسي دو سويت. دونك دابا شكون اللي ولا كونستون؟ ولاو لي زامورتيسمون لي كونستون. بما ان حاجه كونستون بليس حاجه فاريابل كتعطيني حاجه فاريابل بيان سور. دابا غيوليو لي زانويتي نو سون با كونستون. في لافان تيكون عندي دائما ان زيرو، يعني السوم ديال لي زامورتيسمون ايغال لا سوم ديال الكابيتال. دونك ايغال ا زيرو. بقات لي troisième procédé سي emprunt remboursable une fin. يعني هنا لا ميثود سي تري فاسيل، ولكن سي بور موا يعني صعيبه على لي زونتربريز. علاش؟ باش كيديروا لي زونتربريز في هذا البروسيدي؟ ها هو الكابيتال ريستوندو كيبقى نفسه. علاش؟ لاننا ما كنعطيوش لامورتيسمون. شوف لامورتيسمون سي زيرو العام الاول الثاني الثالث الرابع، ما كيتعطى حتى لافان ديال العام الخامس. اشنو اللي كان لونتربريز كتبقى كتخلص لانتيغي؟ لاحظ معايا هنا لانتيغي على واش كنخلصوه على الكابيتال ريستوندو اللي هو الكابيتال انيسيال. هادي بما ان لامورتيسمون زيرو كيبقى الكابيتال نفسه عاوتاني نفسه. دونك في الاخر العام الاخر اش كتخلص لونتربريز؟ كتخلص توتال ديال الكابيتال بلس لانتيغي. دونك كتجيها صعيبه ان ايماجين ملي كتخلص بشويه شويه ما كتحسش بها، ولكن ملي كتخلص حتى الاخر كتكون شويه ثقيله على لونتربريز. واحد الحاجه غنرجع نشرحها لكم مزيان في الكابيتال رومبورسابل باغ انويتي كونستانت. وهذه بارفوا كيغفلوها حتى لي بونكي. شنو هي؟ هو ان لانتيغي اللي كنخلصوه ما كنخلصوش على اللي تسلفنا. هذه حتى نقدروا نشرحوها حتى لشي انسان اللي خدا شي كريدي ولا لانتيغي ما كنخلصوا العام الاول هو اللي كنخلصوه على المونطون اللي تسلفنا كامل. لكن في العام الثاني على واش كنخلصوا؟ ما كنخلصوش على 100,000، كنخلصوا على الكابيتال ريستوندو. معنى ذلك ما حدنا وحنا كنخلصوا ما حدنا ولا لانتيغي كينقص. شوف معايا لانتيغي من 10,000 8,000 6,000 2000. دونك دائما لانتيغي علاش غادي كينقص؟ لان الكابيتال ريستوندو غادي تينقص. دونك في السنوات الاولى كنكونوا نخلصوا دي زانتيغي تري امبورطون. ما حدنا وحنا تنخلصوا ولانتيغي تينقص. دونك هذه الفكره اللي بغيت نقول لكم على هذا النوع ديال لي زونطرا. دونك شفنا الحالات بثلاثه: emprunt remboursable par annuité constante, emprunt remboursable par amortissement constant et emprunt remboursable une fin. دابا شنو بقى لينا؟ غنديروا واحد ليكزارسيس soit un emprunt de 264,000 dirhams sur 8 ans au taux d'intérêt de 10% l'an. Travail à faire: établir le tableau d'amortissement dans les cas suivants. Premier cas, remboursement par amortissement constant. Deuxième cas, remboursement par annuité constante. La correction dans une prochaine vidéo. يعني ان شاء الله غنديروا une vidéo واحده اخرى اللي غنديروا فيها لو كوريكسيون. دونك نتوما تخدموا ليكزارسيس ومن بعد فاش نديروا لا كوريكسيون vous pouvez corriger. vous pouvez tester les connaissances ديالكم واش فهمتوا لا فيديو ولا لا. قبل ما نسالي قبل ما هادي
بريير انكم تبقاو ديروا لي رومارك ديالكم تحت لا فيديو، ماشي اون بريفي. كلشي تيصيفط لي فيديو لي رومارك ولا لي كومونتير ميساج بريفي في الفيسبوك. عافاكم بقاو ديروا لي لي رومارك لي كومونتير ديروا لي تحت لا فيديو ياك en dessous de la vidéo. Donc merci pour votre attention. N'oubliez pas هاد لي لايك، سي جونتي دو فوتر بار باش ديروهم لي، وجيسبر انكم ديروهم وانتم مقتنعين بانكم استفدتوا. وحتى اللي استفدتوا بريير تقولوا لي بانكم استفدتوا، لان ما بارفوا ملي ما كنلقاش ان كومونتير ولا ما عرفتش واش فوزيت ساتيسفي ولا نو. جيمري بيان، ماشي ضروري تقولوا لي راكم ساتيسفي، بالعكس الا شي حاجه اللي كان شي اشكال ولا نعالجوه في فيديو لي زوتر فيديو اللي غيجيو ان شاء الله. Et n'oubliez pas de s'abonner à la chaîne.